مع حازم إمام على راديو هيتس. اظبطها وعليها. بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا وسهلا مستمع راديو هيتس في كل مكان، وحلقه جديده من ساعه كوره مع حازم. هنتكلم طبعا عن الكوره المصريه. اللي عايز يبعت لنا رساله يبعت على 8802، واللي عايز يكلمنا على 3835-961. النهارده الخميس، يعني الدنيا زحمه شويه، خليكم معانا على راديو هيتس. نتكلم ساعه في الكوره، في ماتشات، في اخبار، هنتكلم عن كل طبعا حاجة اللي حصلت في الأسبوع ده أو اليومين دول. كل يوم مصر فيها أحداث كروية كثيرة. طبعا الحدث الأهم يمكن الفترة اللي فاتت هو أو اليومين اللي فاتوا كان وجود ميسي في مصر، ويعني والحفلة وموضوع السياحة العلاجية. في ناس شايفة الحاجة كويسة، وفي ناس بتنقد وتنتقد، وده طبعا شيء طبيعي. أي حاجة في معرضة للانتقاد أو معرضة للتأييد، ولكن انا بشوف دايما خلينا ناخد الحاجه الايجابيه. دايما بحب ابص الكوب او النص الكوبايه المليان. انا شايف ان الحدث كويس، استغلاله كويس، ان كل الوكالات الانباء العالميه لما تقول ان ميسي في مصر دي دعايه غير مباشره لمصر وموجود مصر حاليا على الساحه، دي حاجه كويسه ان اسم مصر يقترن بنجم كبير. وطبعا النجم الكبير يقترن اسم مصر طبعا حاجه كبيره، لكن انا قصدي حاليا ان دايما ان ميسي موجود في مصر، دي حاجه للسياحه كويسه جدا. النهارده بتعمل شكل جديد للسياحه، وهي السياحه العلاجيه. الموضوع مش انت جاي تنبسط وتتفسح، لا، انت جاي تتعالج في مصر. والطبيعي او مش الطبيعي يعني، لكن للاسف الفترات اللي فاتت او بقى لنا سنين الناس بتتعالج بره مصر، لكن انت بتعمل حاجه ان انت فيروس سي بتعالجه في مصر وبنسبه شفاء كبيره جدا جدا، والعلاج المصري ارخص بكتير من بره، وبالتالي هتجيب ناس تجيبهم. وده اللي بيعمله كان ميسي، ان هو بيعمل سياحه علاجيه. دي حاجه مهمه جدا. الناس بقى تقول لك الاستعدادات كانت كتيره، اللي مش عارف اللي ده كانه رئيس جمهوريه. انا بوجهه نظر هو يعني ممكن يكون اهم من رئيس جمهوريه. يعني انا دلوقتي لو سالت حضراتكم في الاذاعه مين رئيس الارجنتين، يعني ممكن ما الاقي ناس كتير ما تعرفش مين رئيس الارجنتين. ما اعرفش رئيس ولا رئيس، انا كان زمان رئيس، ما اعرفش لسه مكمله ولا لا. لكن عامه يعني قصدي لو سالنا مين رئيس الارجنتين او رئيس الارجنتين، ممكن ناس كتير ما تعرفش مين. لكن لو سالنا مين ميسي، اعتقد الناس كلها تعرف. ده هو القيمه اللي انت بتتكلم عن واحد ذو قيمه عالميه، وليس فقط ان هو لاعب كوره. لان الناس تقول لك يا عم ده لعيب كوره كله عشان لعيب كوره. لعيب كوره طبعا، ولكن الكوره حاليا حاجه مهمه جدا جدا جدا. أنجيلا ميركل رئيس وزراء ألمانيا سافرت 14 ساعة من ألمانيا للبرازيل مرتين في شهر عشان تروح تتفرج على ماتش كورة وتتصور سيلفي مع اللعيبة بعد ما خدوا كأس العالم. ميركل هي رئيس وزراء ألمانيا، اللي هي البلد الاقتصادية الأولى في العالم، أو من أوائل البلاد الاقتصادية في العالم، البلد اللي الناس كلها بتشتغل، الناس كلها عندها اهتمامات علمية. ولكن لما الكوره بيبقى موجوده، الرئيس الوزراء بتضرب مشوار 14-13 ساعه عشان تروح تتفرج على ماتش كوره 90 دقيقه وتنزل تتصور مع اللعيبه في اوضه اللبس. واعتقد كل الناس شافوا الحاجات دي. مش عايزين نقلل دايما، يعني دايما الناس تقلل من الرياضه او من الكوره، دي حاجه بصراحه بتضايقني جدا، لان ممكن يبقى لعيب كوره بس مؤثر اكتر من ناس كتيره، من وزراء، من سياسيين، من فنانين، من اي حد. ممكن يبقى الفنان مؤثر اكتر، كل واحد حسب شخصيته وطبيعته. يعني انا قصدي مش شرط ان هو عشان لعيب كوره يبقى حاجه قليله يعني، او يعني ايه الاهتمام ده كله. لا، لعيبه الكوره ممكن يكون عند ناس كتيره جدا اهم من وجهه نظرهم، من ناس كتيره، من سياسيين، من ناس مهمه في المجتمع، من وزراء. ممكن ده طبيعي، يعني شخصيه كل واحد وجماهيريه كل واحد بتختلف من واحد للتاني. اعتقد ان احنا استفدنا. سيبك من اللي في مصر، يعني هنا الناس ممكن تنقد وتقول لك مش عارف ايه وايه كل ده، لكن انا شايف ان اللي حصل والصور والكلام ده دي هيبقى ليه ان شاء الله ردة فعل ايجابيه. مش بس ده، بعد كده يعني مفيش حاجه لوحدها، لازم يبقى فيه كمان تتبعات للموقف ده، ويبقى فيه ايفنتس تانية، والناس تبتدي تشوف اسم مصر متردد في حاجات كتيره ايجابيه بوزيتيف. دي حاجه مهمه جدا على فكره للاجانب ان هم يشوفوها ويسمعوا عنها، بدل ما تقعد تتكلم في السياحه وتعمل معارض مش عارف فين، وتعمل على الاتوبيسات في لندن، وتعمل في نيويورك صور وبتاع. لا، دي حاجه موجهه بشكل غير مباشر وبشكل محترم وبشكل رائع. انا شايفها من وجهه نظري كانت موفقه جدا جدا جدا. الاهتمام كان زايد طبيعي في العالم كله لما بيجي واحد بالشكل ده في الفتره اللي احنا فيها، ان كان كريستيانو ولا ميسي. سيبكم ان هو الناس يقول لك اصل انا بنشوفهم بيروحوا اجازات ما بيبقاش فيه اهتمام، لان بيروح اجازه، الاجازه مش استقبال رسمي. يعني انت مثلا كان هنا روني على فكره السنه اللي فاتت
في شرم الشيخ، كان جاي في اجازه، ما كانش فيه استعدادات رسميه، وكان راجل عايش حياته بهدوء ومحدش عارف اساسا ان روني موجود. ففي فرق بين انك تيجي سياحه وتتفسح ما يبقاش فيه اهتمام اعلامي او دوله مهتمه بيك بشكل رسمي، وفي فرق ان انت جاي بشكل رسمي، وبالتالي اي حاجه هتحسب على الدوله اللي موجوده فيها لو حصلت اي حاجه لهذا الرجل. انا شايف المواضيع طبيعيه. تقليل من قيمه لعيب كوره بحجم ميسي يقول لك يعني انا شايفها لا طبعا، هو قيمه كبيره جدا. ممكن انت مش مهتم بالكوره تبقى شايفها مش حاجه كبيره، لكن في ناس كتيره مهتميه على مستوى العالم على فكره، مش على مستوى مصر، عشان دايما الناس يقول لك اصل الكوره بتغيب الناس في مصر يعني انا بشوف ده هبل بصراحه. الكوره لا تغيب حاجه، وفي العالم كله كده، وفي امريكا نفسها الناس تقعد تتكلم على امريكا. شوف كده لو في حلقه فيها لاعب باسكت بول ولا لاعب امريكان فوتبول ولاعب واحد مثلا دكتور او سياسي، هتلاقي دايما الهيتس والفيديوز والفيورز اعلى بكتير جدا. هي دي الناس بتحب الرياضه. الطب والدكاتره دي حاجه مهمه جدا وناس محترمين جدا، وده حاجه علميه وبتفيد المجتمعات اللي هم فيها بشكل كبير، ولكن الرياضه هي الحاجه الاكثر تاثيرا على الشباب، لانها يعني دايما بيبقى في فئه كبيره من الشباب بتمارس الرياضه. هي الحاجه الاكثر شعبيه على مستوى العالم كله باختلاف الالعاب يعني. ولكن ده لما تيجي تبص مين النجوم المجتمع اللي في مثلا في امريكا بيغنوا 50 سنت ولا مش عارف مثلا اسامي كتير، كلهم لما تيجي تبص على السي في بتاعهم ممكن ما يكونش كمل تعليمه، لكن لما تيجي تبص لما بيجي يحضر حفله ولا يحضر تي في، هو يبقى مثلا ضيف في التلفزيون، بتلاقي عدد المشاهدين اكتر بكتير من ناس كتيره ممكن تكون اكثر علما منه واكثر تكلما منه واكثر تعليما منه. الامور لا تقاس بهذا الشيء. يعني دايما بنحس ان احنا بنقلل على طول من مجتمعنا لما يقول لك يعني ما تجيبوا واحد دكتور احسن من ده، ولا ما تجيبوا واحد مش عارف ايه، ولا بص التفاهه ولا بص الهيافه. لا، هي مش تفاهه ولا هيافه على فكره، هي على مستوى العالم كله. افتح كده وشوف اي حد ممكن ما يبقاش، على فكره معظم لعيبه الكوره ما معهاش شهاده جامعيه، العالميين يعني اللي بيلعبوا في انجلترا وفي اسبانيا وفي ايطاليا ما حدش بيكمل بياخد ثانويه عامه ويبطل وخلاص يتجه بقى للعب الكوره يعني. فممكن يبقى اقل تعليما ولكنه اكثر تاثيرا بشكل كبير. طيب يعني ده يمكن كان عن موضوع ميسي. طبعا الدوري المصري حاليا نرجع للمحليه شويه. النهارده الاسبوع ال20 بيبتدي مع طنطا وسموحه، وطنطا عامل مفاجاه حتى الان وكاسب 1-0. احنا دلوقتي تقريبا في الدقيقه 40 من الشوط الاول. طنطا مفاجأة حتى الآن 1-0 على سموحة. المباراة بتقام في طنطا، ملعب طنطا، الساعة 2:30 الماتش أقيم، يعني حوالي زي ما قلت لكم 40 دقيقة من دلوقتي. يعني سبحان الله سموحة كاس الماتش اللي فات المقاصة وعمل ماتش رائع، ولغاية دلوقتي مهزوم من طنطا 1-0. أسوان وبتروجيت الساعة 5 إن شاء الله، ماتش مهم برضو. كابتن حسن شحاتة على رأس طبعا الإدارة الفنية لبتروجيت، وختامها مسك ان شاء الله وادي دجله والنادي الاهلي. ونقول لميدو كل سنه وهو طيب، كابتن احمد حسام ميدو النهارده عيد ميلاده ال34. ربنا رب يوفقه ان شاء الله، فوفقه ويوفق طبعا في حياته يعني. طبعا الاهلي ودجله نتمنى الماتش يكون كويس. ميدو من اللعيبه والناس المحترمه والمدربين المحترمين جدا حاليا، واللي عنده ان شاء الله مستقبل كبير. النادي الاهلي طبعا بيلعب على بطوله مهمه، والنهارده ماتش صعب للنادي الاهلي. الاهلي عايز يستمر في انتصاراته اللي شفناها مؤخرا، كان نادي المقاولين الماتش الاخير، ده يمكن اللي هيحصل النهارده في ماتش الوادي دجله والاهلي. طبعا عرفنا كلنا موضوع عصام الحضري و المشاده اللي حصلت، وانه ضرب اللاعب الحارس الثالث. المشكله اللي موجوده في وادي دجله ان الحارس الثاني مصاب، ودي مشكله طبعا لميدو كبيره جدا. فالحارس الثالث اللي هو كان عنده 20 سنه اللي هو اتخانق امبارح مع الحضري، اسمه خالد، ده هو اللي هيلعب النهارده، ولد عنده 20 سنه. طبعا الموضوع صعب جدا على ميدو ان انت تضحي بجون مهم جدا زي عصام الحضري، كلنا اشدنا بيه. ولكن المشاده امبارح كما قيل لي برضو، لو في حد عنده معلومه يصححها لي، ان حصل خناقه او يعني كابتن عصام تعدى على الحارس، ما اعرفش ايه التداعيات يعني او ليه، ولكن حصل ضرب كان كلام، وكان الكلام ده امام كابتن علي ابو جريشه رئيس قطاع وامام ميدو. فطبعا خدوا قرار ب منعه وعقابه ماديا.
الحاجه الغريبه بقى النهارده اللي شفتها على تويتر وفيسبوك، المهندس ماجد سامي رئيس النادي نزل تويته ونزل حاجه بوست يعني غريب شويه من وجهه نظري، وهو ان كاتب، هحاول اجيب لكم التويته عشان برضه نقولها حرفيا ما اقعدش انا الف في الكلام، ولكن بما معنى الكلام ان عصام الحضري قدامه سنتين لسه ويلعب ولاعيب كويس، وان هو معروض للبيع للدوري الامريكي MSA تقريبا او MSL والاسكندنافيان ليجز اللي هم الدوريات الاسكندنافيه اللي هي السويد والنرويج والبلاد اللي هي في شمال. متهيألي انا برضه هرجع دلوقتي ابص عليها عشان اكون بتكلم بشكل صحيح. طبعا تبقى مشكله من لا شيء، خصوصا لما تلعب ماتش يعني ميدو اتليه بيلم ورقه بالعافيه عشان يلعب قدام الاهلي، وكمان لما يجي الحارس الاساسي والحارس اللي احنا كلنا بنشيد بيه في الفتره اللي فاتت يجي يحصل المشكله دي ويلاقي الحارس ويكون الحارس الاحتياطي مصاب ويلعب بالحارس الثالث قدام الاهلي، طبعا بتبقى مشكله كبيره وبتاخد من تفكيرك وبتاخد من تركيزك وبتاخد من تركيز لعيبتك واللي حواليك، وكلهم يبقوا طبعا اساسا امام ماتش الاهلي والناس خايفه شويه، فممكن الخوف يتضاعف وممكن يكون نقطة انطلاق. يعني بحسب وجهة نظري هو هيبقى حسب حالة النادي الأهلي النهاردة. الأهلي هو اللي هيواجه اللقاء، إذا كان هيضغط ويشتغل على النادي وادي دجلة من أول، ولا هيبقى وادي دجلة هو اللي يقدر ياخد الأهلي لحتته إن هو يموت اللعب ويقلل المساحات ويشتغل على تقليل الخسارة، ان هو تطلع النتيجة 0-0، ميبقاش فيه اهداف، ميبقاش فيه فرص كتيرة. ده اللي هنشوفه، ويبقى النهارده يبقى فيه شغل تكتيكي عالي، اعتقد هيكون من جانب احمد حسام والكابتن حسام البدري. هنطلع لاول فاصل ونرجع نكمل كلام. انتوا بتسمعوا ساعة كورة مع حازم امام على راديو هيتس، اظبطها وعليها. طيب رجعنا لكم تاني، وطبعا كنا بنتكلم على موضوع عصام الحضري، وقلت لكم البوست اللي كتبه الاستاذ ماجد سامي اللي هو يعني available to transfer to MLS ده اللي هو الدوري الامريكي or Scandinavian leagues اللي هو الدوريات الاسكندنافيه زي ما قلت لكم زي السويد والنرويج واللي هي في شمال اوروبا، وبكاتب 44 سنه able to play، ممكن يلعب سنتين كمان. لكن يمكن استاذ ماجد بعد كده نزل برضو تاني وقال توضيح: لا اقصد الاساءه لعصام، فهو صديقي حتى النهايه، لكني احاول مساعدته على الاستمرار لصالح منتخب مصر بصرف النظر عما حدث. ده يمكن كان على طول بعد ما نزل الصبح التويتر الاولانيه اللي هي فيها طبعا بعض، او امبارح كان بالليل تقريبا، كان فيها بعض الناس قالت يعني انه بيعرضوا للبيع من خلال الفيسبوك، وده حاجه لا تليق بواحد اسمه عصام الحضري. اكيد هي غريبه شويه وجديده شويه، وكويس ان الاستاذ مهندس ماجد وضح الموضوع، لان دايما يعني بنقول دايما او بنضرب مثل لوادي دجله في الاحترافيه والتعامل مع اللاعبين، وبالتالي طبعا لا يصح ان هو يتكلم كلام على لعيب جوه الفيسبوك من رئيس النادي. والاستاذ ماجد راجل محترم وتدارك الموقف لما لقى الموضوع سخن او كبر ووضح وجهه نظره. انا دايما باخد الجانب الايجابي، ما بحبش اسخن او اقول حاجات، خلاص ما دام هو طلع قال ووضح فخلاص الموضوع يعني ينتهي، وهيبقى عقاب الله اعلم بقى ميدو هيعمل عقابه قد ايه، وقت قد ايه، ولكن زي ما قلت لكم النهارده هيبقى الحارس الثالث هو اللي موجود في ماتش الاهلي ووادي دجله، ماتش صعب للطرفين. بكره في المصري مع الشرقيه ان شاء الله الساعه 3، والزمالك مع النصر للتعدين الساعه 6:30. يستكمل الاسبوع العشرين يوم السبت ان شاء الله باربع مباريات: الداخليه مع الاتحاد السكندري الساعة 2:30، الإسماعيلي مع طلائع الجيش الساعة 5، المقاولين والإنتاج الحربي الساعة 5، إمبي ومصر المقصة الساعة 7:30. ماتش حلو ده، إمبي ومصر المقصة 7:30. مروان محسن يبدأ التأهيل ويعود إلى القاهرة 5 مارس. ربنا رب يوفقه إن شاء الله بإذن الله، ومروان يرجع بالسلامة. حظه وحش قوي مروان بصراحة، يعني يطلع من إصابة يخش في إصابة، ولكن إن شاء الله يرجع كويس، لسه صغير عنده إن شاء الله يعني مستقبل كبير. يعني أنا بشوف واحد من أهم الحراس، من أهم رأسات الحربة الموجودة في مصر. ربنا رب يوفقه إن شاء الله ويرجع بالسلامة. أهم حاجة في الحاجات دي هو العلاج الطبيعي بإذن الله إن شاء الله.
راح 24 ساعة في الأهلي بعد اللقاء، وكوليبالي وحمودي في مران الغائبين عن دجلة. لسه لغاية دلوقتي ما شفناش، يمكن شفنا عمرو بركات في الاحتياطي الماتش اللي فات ولكن لسه ما لعبش. كوليبالي وحمودي الوافدان الجديدان للنادي الأهلي لغاية دلوقتي ما اشتغلوش رسمي. طبعا حمودي كلنا عارفين، لكن كوليبالي لسه الناس كلها بتتكلم فين كوليبالي. واضح انه لسه يعني الكابتن حسام بدري بيتكلم على ان هو اللي أدرى انه ينزله امتى، مش عايز يحرقه، مش عايز يعني يخلص عليه يعني بلغة الكورة، فكل شيء جايز. يعني خلينا نشوف هيحصل ايه، لكن هو الطبيعي في العالم كله طبعا لما بيجي لعيب كويس انه هو بيلعب. ممكن بقى يعني بيبقى محتاج وقت شويه اكتر. يعني اجاي برضه اول ما جه ما كانش بيلعب بشكل كبير، وبعدين ابتدى كابتن حسام ينزله في فترات لغايه لما وثق فيه. وشفنا اجاي بصراحه لعيب مهم جدا وكويس. هو مش راس حربه لكن بيلعب من تحت بشكل رائع بصراحه، بيلعب كوره كويس، بيعدي بالكوره، سريع، لعيب كوره كويس، عينيه كويس في الملعب. ولكن لسه كوليبالي حتى الان لم نشاهده. فتح الله بيجتمع مع مسؤولي الزمالك السبت لحل أزمة مستحقاته. يعقد مجلس إدارة نادي الزمالك جلسة مع محمود فتح الله مدافع الفريق والإنتاج الحربي حاليا، مدافع الفريق السابق طبعا، لإنهاء أزمة المستحقات المالية المتأخرة للاعب والبالغة 6,600,000 جنيه وفقا لحكم المحكمة الرياضية الدولية. واخطر محمود فتح الله ثنائي مجلس الزمالك هاني زاده واحمد مرتضى منصور بعقد جلسه مساء السبت المقبل عقب خوض مباراه المقاولين العرب. يعني اعتقد فتح الله انا اعرفه على المستوى الشخصي هو دايما بيميل للحل. يعني اعتقد هو القعده دي كان المفروض تبقى من بدري شويه، لكن خلاص يعني واضح ان الامور وصلت لاخرها، وفتح الله كسب القضيه تقريبا في الكاس، وبالتالي هيفتحوا طريق مع فتح الله مش بتاع مشاكل. فتح الله اعتقد انه يعني ان شاء الله يوصلوا لحل. وانا بشوف الامور دي اسهل بكتير من القواضي والحاجات اللي بتحصل. يعني الكلام مع اللعيب على فكره وتوصلوا لحل، ان كان بقى ينزل يطلع، اعتقد الامور دايما بتبقى اسهل بكتير في المواضيع دي بصراحه بشكل كبير. يا كابتن محدش بيقلل من ذرية ميسي، لكن المقصود هو المبالغه في الاستقبال متهيألي، يعني مش مكمله بس في الاستقبال. والله يعني انا قلت بقى الموضوع بشكل من وجهة نظري. طبعا كل الناس كل واحد له وجهة نظر، في ناس يعني مهما بتشرح هو بيبقى خلاص واخد انطباع ان ده كتير او ده قليل. هي وجهات نظر، دي كانت وجهة نظري، ممكن ناس تتفق في ناس تختلف، لكن يعني انا بشوف ان هو يعني طبيعي في ظل ان انت طالع من احداث صعبة بقالك 5-6 سنين، الامور غير مستقرة كانت الفترات اللي فاتت، وبالتالي تبين للناس ان مصر بترجع، ان في استقرار نوعا ما في الدنيا امنيا. دي حاجه مهمه جدا، ودي رسائل غير مباشره بشكل كبير انك بتبين ان واحد من احسن لعيبه العالم موجود وبيزور بلد، فده بيعمل لك حاجات ايجابيه كتير جدا. طيب ناخد اول تليفون معانا. اسراء، مساء الخير يا اسراء. مساء الخير يا كابتن. ازيك يا اسراء، عامله ايه؟ تمام، اخبار حضرتك ايه؟ كله تمام الحمد لله. اسراء مبسوطه جدا ان انا بكلم حضرتك والله. وانا كمان والله. كابتن، انا كنت بس عايزه اقول رساله كده لكابتن حلمي من خلال برنامج حضرتك. اولا زملكاويه جدا، كابتن محمد حلمي مدرب الزمالك. انا زملكاويه جدا جدا يعني. وكنت بس عايزه اقول له يعني ان اولا هو طبعا شخصيه محترمه جدا وانا بحترمه جدا وعارفه ان هو ليه شخصيه قويه. بس يعني عندي وجهه نظر بسيطه كده، ان هو يعني اما بيعاقب اللاعبين احنا كمان بنتعاقب. يعني انا مش مع ان هو يعني مثلا لعيب زي الونش لعيب شالنا كتير جدا وشال الفرقه كتير. مش معنى ان عادي وارد ان لعيب يغلط، اكيد يا كابتن حضرتك وانت بتلعب اكيد كان برضه بيحصل لك مواقف زي كده. اكيد. ليه ادمر لعيب؟ يعني ليه ان انا اعمل كده معاه، او ليه ان انا اخلي اللعيب يتدمر نفسيا فينزل لي الماتش اللي بعدها متدمر؟ لا هو الدمر دي جامده شويه، ده تدمير عشان قعد ماتش، دي تبقى لعيب، يبقى اللعيب ما عندوش شخصيه خالص ان هو يقعد ماتش فيتدمر نفسيا. يعني هو ممكن لا بس هي انا بتكلم يا كابتن ان هي مش اول، يعني هو كابتن برضه عملها مع شيكا. مع ان شيكا كان في قمه تألقه، ماشي هو غلطان وكل حاجه، بس برضه ما اجيش على اللعيب لدرجه ان انا اخلي مستواه ينزل، لان انا كده بعاقب الجمهور مش بس بعاقب اللعيب. يعني مثلا اللي حصل في ماتش الانتاج ده مش فير يعني.
يعني ماتش زي ماتش الانتاج احنا المفروض ناخد ال3 بونت، يعني مش فير خالص ان احنا نخسر ماتش زي ده. حضرتك فاهم قصدي؟ فطبعا يعني عايزه بس افهمه ان احنا كمان بنتعاقب معاهم يعني. خلاص ان شاء الله. يعني انت وجهة نظرك اللي يغلط مثلا يتعاقب ماديا ولا؟ ما عنديش مشكله ان انا اعاقب لعيب، طبعا ده وارد وكل حاجه، بس بره انا لما لعيب بيغلط انا لا باخده وبدعمه. بس انا عايز اقول لك حاجه اسراء برضو. يعني امبارح مثلا كان في ماتش يوفنتوس و بورتو. بونوتشي ده واحد من اهم اللعيبه في ايطاليا بشكل عام، منتخب ايطاليا، ولعيب في يوفنتوس. عمل برضو مع أليجري المدير الفني عمل مشكله امبارح، استبعد من المباراه تماما. ويعني زي ما قلت لك هي مدارس، يعني كل واحد طبعا ليه وجهه نظر، لكن زي ما بتحصل بره ساعات ان لما حد يحصل مش بس دي كانت مشكله مش في الملعب، مش مشكله فنيه، كانت مشكله يعني بينه وبين المدرب، والمدرب بعده او استبعده امبارح من اللقاء تماما، حتى ما كانش على دكه البدلاء. لكن هي طبعا وجهات نظر. ده وارد يا كابتن، بتكلم انا ده وارد، بس انا بتكلم ان ماشي ليه خلافاتنا ما تبقاش جوه النادي زي مثلا النادي الاهلي. يعني النادي الاهلي نادي برضه محترم وكل حاجه طبعا. بس انا ما بنسمعش ان في خلافات غير لما يكون يعني في مشكله ما اللي هو حصلت قدام الناس والناس فضحتها وكده، لكن النادي الاهلي مشاكله بتبقى جواه. نادي الزمالك دايما كل اي ابسط خناقه في التمرين الناس كلها بتعرفها. فوارد ان انا اعاقب لعيب، بس مش لازم الناس كلها تعرف ان انا عاقبت اللعيب ده. صح انا معاكي. بشكرك يا اسراء، شكرا جزيلا. اسراء من وجهة نظرها لو في عقاب يكون داخلي وليس امام الجماهير. زي ما قلت لكم هي مدارس يعني، وفي ناس تقول لك شوفوا اوروبا بيعملوا يعني، زي ما قلت لكم او ذكرت يعني دلوقتي اللي حصل مثلا امبارح مع بورتو واليوفي، يعني الناس دي بتشتغل بشكل يعني احترافي كبير جدا، لكن حصل كلام او حاجه مش ما بين بونوتشي واليجري امبارح، استبعد من المباراه في تشامبيونز ليج في دور ال 16. ماتش مهم جدا ولكن استبعده، وممكن لو كان خسر على فكره كان قال لك يعني، بس ده اللي حصل، استبعده و وما استفادش منه فنيا. يعني بتحصل ساعات بره لما بتعمل مشكله، وخاصه لو مشكله ما بين مدرب ولاعيب، يبقى دايما المدرب عايز يثبت نفسه ساعات بشكل او يبين او كده هيخسر اوضه اللبس، وبالتالي بياخد موقف صعب شويه او موقف قوي شويه. بس ده هقول لكم حاجه بيحصل ساعات لما بيبقى عنده بدلاء كويسين ويقدر يقف يعني يشتغل عليهم كويس. في ناس ممكن تعمل نفسها مش واخده بالها لو ما عندوش بديل كفء، فبيعمل نفسه يقول لك هخسر ماديا وبتاع. هي بقى كل واحد والمدارس بتاعته. انا بشوف بصراحه وجهه نظري ان هو حسب الخطا، يعني لو خطا ما بين مدير فني ولعيب، اللعيب غلط في المدير الفني او نزل من قيمته قدام اللعيبه، انا شايف لازم يتوقف ما يلعبش، لان انت كده بتقلل من قيمه المدرب. لكن لو خطا فني لا، يعني فني كلنا بنغلط، وبالتالي يعني مش يستبعد عشان فنيا يعني. طيب استقالة الشيشيني وعبد الحميد من قطاع الناشئين بالزمالك. تقدم كابتن سامي الشيشيني وكابتن جمال عبد الحميد عضو اللجنة الفنية بقطاع الناشئين بالقلعة باستقالتهم من منصبهما داخل الابيض. هم يعني الاثنين عايزين يشتغلوا في الاعلام تقريبا، والمستشار مرتضى منصور يعني خيرهم، وهم تقدموا باستقالتهم من النادي بسبب وجودهم في الاعلام. ومعانا على التليفون يمكن هو واحد من اهم المدربين حراس المرمى حاليا، وعمل طبعا شغل كبير جدا مع عصام الحضري، كابتن احمد ناجي مدرب الحراس بمنتخبنا القومي. مساء الخير يا كابتن احمد. مساء الخير يا كابتن حازم. ازي حضرتك كابتن احمد، اخبار حضرتك ايه؟ الله يخليك يا كابتن، الله يكرمك. كله كويس؟ كله تمام. الحضري وراك يعني، مش هنخلص من الحضري على طول دايما. اخبار حضرتك ايه؟ كله تمام؟ الحمد لله الحمد لله. طيب يعني ما اعرفش حضرتك اكيد تواصلت مع عصام، يعني انت شايف الموضوع ازاي؟ يعني يمكن عصام من الناس يعني بقاله شهر من ساعه بطوله افريقيا كل الناس بتشيد بيه اشادات دائمه، ودايما بنشيد بيه حتى الان فنيا يعني، لكن الازمه اللي حصلت دي هل هي شايفها نرفزه ملعب، شايفها ممكن ضغوط؟ كده انت لعيب كوره وعارف يا حازم، يعني ده بيحصل كل يوم في الملاعب، كل يوم بتحصل الحاجات دي. وبتحس ان الموضوع خد اكتر من حجمه يعني لانه طبعا اسم عصام الحضري كبير، فالموضوع كده. طب كنت بتكلم معاه من شويه يهدى وشويه الولد يعني هيتكلموا مع بعض وهيحبوا على بعض يعني انا شايف انه مش. طب ايه اللي حصل يعني تحديدا؟ يعني هل فعلا في تعدي ولا كان بس يعني مشاده؟ لان في ناس تقول لا مشاده. لا هو قال لي ما فيش تعدي ولا حاجه، ده كلام عصام ليا.
لكن طبعا هو كان طبعا لعيب صغير وحارس صغير بيوجه له، لا يعني على حسب كلام عصام يعني. بيوجه له يعني كلام، فحصل انه يعني ما سمعش ولا حاجه زي كده. انت الحاجات دي يعني انت في الملعب حازم، انت في الملعب كام مره لعيب اتخانق مع لعيب؟ ممكن طبعا اتعصب على اللعيب حتى لو صغير، عشان بيبقى مثلا ما بيسمعش الكلام، ما بينفذش، بتتعصب عليه اكيد يعني. بالظبط تحصل. بس هو التعدي طبعا ما لا يصح، لكن ممكن بتزعق، بتوجه بزعيق شويه، في تعنيف، ده طبيعي يعني في كره القدم يعني. اكيد. وانا انت عارف ان ممكن الولد ده بالليل تلاقيه بيتكلم عصام معلش يا كابتن مع اي حاجه يعني. فانت هو الموضوع كده بس عشان يعني الميديا عندنا بقت حاجه يعني كتير ومواقف لا كتير وهيلاعب الاهلي كمان، عارف لو كان ماتش تاني غير الاهلي كان الموضوع ممكن يعني ما يبقاش. وعصام الحضري طبعا نجم كبير برضه، فاكيد كل واحد هياخدها من الزاويه اللي هو عايز ياخدها منه كده يعني. ايوه صح. طب حضرتك يعني نصحته بايه او قلت له يعمل ايه يعني؟ ايه اللي انت شايفه الحاله دي؟ يهدى ويقعد مع المسؤولين في النادي ومع الكابتن ميدو. طبعا اكيد في بينهم عشره وفي بينهم ميدو كان بيتكلم على عصام كويس جدا الفتره اللي فاتت صح. وكان بيدعمه يعني. فمش ما اعتقدش ان مشكله زي دي هتتسبب مثلا في ان يعني انهاء عقد عصام ولا لا. طبعا كتير يعني. اكيد المسؤولين في نادي وادي دجله، رئيس النادي والمسؤولين عن النادي هيقربوا وجهات النظر يعني. انا شايف كده يعني ان وجهات النظر تتقرب والولدين يتصالحوا خلاص. طيب حضرتك برضه خلينا ناخدك لحته ثانيه او منطقه ثانيه شويه، وهو طلع كلام على ان الفتره الجايه المعسكر الجاي هيكون فيه حراس جداد او حارس جديد في المنتخب، هل ده فعلا؟ وهو عواد يعني تحديدا، الناس ذكرت عواد تحديدا. لا هو اللي كان يتقال عندنا 3 الحراس الاساسيين طبعا موجودين، اذا هم موجودين في الملعب وسلام ويعني بيلعبوا متميزين زي ما هم متميزين. لكن السؤال اقرب حد يعني في الدوري ماشي بشكل كويس، فانا قلت عواد وجنش ماشيين بشكل كويس. جنش لما بيلعب بيعمل بشكل كويس، وعواد ماشي الموسم ده كويس جدا. دول اقرب ناس يعني لبعض الحراس الموجودين يعني. طب يعني هل ممكن يكون زياده عن 3 حراس موجودين؟ يعني 3 حراس بيلعبوا دلوقتي، ان كان شناوي ولا اكرامي وعصام كان بيلعب يعني. هل ممكن الحدث بتاع عصام ده ما يخلوش يبقى في المنتخب ولا لسه في وقت ولا ايه؟ لا لسه احنا المعسكر في اخر مارس. اخر مارس ده شهر وشويه يعني هو 20 المعسكر 20 ولا 22 دلوقتي يا كابتن؟ حوالي المعسكر ممكن بعد كده بشويه. انتوا قعدتوا مع الحاج عامر في كلام، انا عارف ان في كلام بينكم عشان هو عايز يعني يقلل فتره المعسكر شويه عشان الدوري، واعتقد وصلتوا لحل متناسب يعني. الحمد لله وصلنا لحل مناسب، وعشان برضو الحاج عامر عنده وجهه نظر في ان الدوري ما يتعطلش، وان شاء الله باذن الله ما فيش مشكله خالص. نعمل معسكرنا وهو يعمل مباريات وما فيش مشكله خالص ان شاء الله. ان شاء الله. الحاج عامر يعني احد يعني المشاركين في المنظومه، وهو من الناس اللي كان ليها سبب كبير في انتظام معسكراتنا الفتره اللي فاتت حقيقه يعني. فاحنا بنقدم له الشكر من خلالك يعني. طيب يعني زي ما بقول لحضرتك معلش، هل ممكن يكون في اكتر من 3 حراس في المعسكر؟ لا هي مباراه واحده ما تستحملش اكتر من 3. بس ما فيش مفاجاه يعني في حراسه المرمى هيبقى لو في هو عواد. يعني احنا بنتكلم دلوقتي يبقى عندنا شهر ونص يعني شهر يعني الشهر ده كتير جدا. هيكونوا سلام، هيكونوا فورمه، هيكونوا كويسين، هيكون حد مستبعد، هيكون يعني لسه قدامنا شانس ان احنا نبص ونشوف وهل عواد هيستمر على الفورمه دي. يعني حاجات كتير متغيرات. الشهر ده كتير قوي يا حازم. طبعا ربنا يوفقك يا كابتن احمد ان شاء الله وتوصل للافضل. بشكرك يا كابتن احمد، شكرا. طبعا متشكرين على دعمك الدائم. ربنا يخليك يا كابتن معانا انتوا شغلكم منتخب الناشئين، ويعني انت بصراحه عامل جهد. ربنا يخليك يا كابتن احمد، انتوا شغلكم اللي بيخلي الناس كلها يعني تبقى قلبها جامد يعني وهي بتتكلم. ربنا يخليك يا كابتن احمد، شكرا جزيلا. الله يخليك. شكرا يا كابتن، شكرا جزيلا. وخلينا نروح على طول على منتخب الشباب، بس نطلع الاول لفاصل ونرجع لمنتخب الشباب. وان شاء الله هنبتدي بدايتنا يوم 26 باذن الله مع مالي، هتكلم عليه بس بعد الفاصل. رجعنا لكم تاني ومعاكم حازم امام ساعه كوره، واللي عايز يبعت لنا مسجز على 8802 وتليفونات 3835 نتكلم على منتخب الشباب. هيلعب ان شاء الله، وصل الحمد لله مسافر امبارح الساعه 2 الفجر.
21 لاعب على يعني مشيئة الله يوصلوا او وصلوا خلاص. قعدوا 9 ساعات بينزلوا اثيوبيا وياخدوا بعد كده كونكشن ل او بياخدوا طياره تانية لزامبيا. البطوله هتلعب في زامبيا طبعا. احنا عندنا ماتشات يوم 26 او مباراه مع مالي. يمكن انا من وجهه نظري ده اصعب ماتش، ان مالي فرقه قويه جدا عندها 9 محترفين 8 جم البطوله. يعني احنا مصر عارفين رمضان صبحي محترف كان طبعا ما رضيوش. يمكن منتخب مصر بعت لنادي لوهاف الفرنسي على محمود طاهر او محمد طاهر لاعب اللي كان بيلعب في نادي المقاولين بيلعب هناك، ووديا وافقوا الناس على وجود اول مباراتين يكون موجود فيهم، اللي هو ماتش زي ما قلت لكم هيلعب اول ماتش مع مالي 26 فبراير، وبعدين اول مارس ان شاء الله مع غينيا يوم 1 مارس الساعه 3 عصرا، اول ماتش الساعه 6 مساء، والماتش الثالث مع زامبيا البلد المضيف 4 مارس ان شاء الله. ماتشات صعبه زي ما قلت لكم. يمكن من وجهه نظري اصعب ماتش هو مالي. يعني مالي دلوقتي او عامه مالي عندها دايما لعيبه كتير كويسه، اطوال كبيره جدا، دايما اجسام مالي كبيره جدا وطويله جدا، وعندهم لعيبه كتير حريفه. زي ما قلت لكم في 9 محترفين في المنتخب المالي، 8 جايين البطوله يلعبوا، 8 من 9 لعيبه انديتهم وافقوا ان هم يجي. ده برضه ردا على الناس اللي كانت تقعد تقول لك اصل دي مش بطوله مش عارف ايه، اصل دي مش موجوده في الاجنده الدوليه. يا جماعه اجنده ده بتكلم بقى على الناس اللي هنا بنتكلم عن مصر. الناس كانت تقول لك اصل هي مش موجوده في الاجنده الدوليه فمش لازم تروحوا. ده رايح منتخب مصر، ده رايح بطوله افريقيا اللي بيودي كاس عالم. يعني انت بتتكلم بأني منطق يا جماعه اللي انت يقول لك اصل هو مش النادي مش لازم ان هو يوديهم. في ناس من الجماهير بتتكلم بالمنطق ده، اصل يقول لك اصل هي مش موجوده في الاجنده الدوليه. الاجنده الدوليه ده بيلعب بطوله افريقيا اللي هتروح كاس العالم. يعني انت مش عايز تلعب بطوله افريقيا عشان تلعب كاس العالم؟ انا مش فاهم الناس اللي بتحلل الحاجات الغريبه دي. وبعدين عايز اقول لكم حاجه برضه عشان الناس تبقى فاهمه. الاتحاد الدولي زي ما الناس تقول هو مش في الاجنده الدوليه، ان انت كاتحاد مصري مثلا مش من حقك تخاطب رسمي الاتحادات الاجنبيه. يعني انا مثلا كاتحاد مصري رحنا خاطبنا النادي اللي زي ما تقول هافر مثلا، الموضوع ودي، ما اقدرش اضغط عليه اقول له لازم بالعافيه زي ما بيحصل مثلا في الدرجه الاولى. ولكن على مستوى المحليين هنا اللائحه الداخليه للدوري والمسابقه بتسمح للاتحاد ان هو يستدعي لعيبه المنتخب، ولو اللي مش هيجي هيبقى ليه عقاب. عشان كده الناس يقول لك اصل هو ضد لوائح. لا، هي مش ضد اللوائح. انا دايما كل دوله ليها اتحادات ليها لوائح داخليه بتعتمد والناس كلها بتوافق عليها. وده عشان كده اللي حصل لما حصل لبس الموضوع، ان في ناس قال لك هيتوقفوا ومش هيتوقفوا. هو ده اللي بيحصل. الموضوع مش ان انت هتروح تشتكي بلدك عشان مش عايز تودي لعيبتك منتخب مصر، ولو اشتكيت مش هيحصل حاجه لانها لائحه داخليه تتبع للاتحاد المحلي او الاتحاد اللي هو قائم على اللعبه بتقام فيه. تليفون معانا. الو حماده، مساء الخير يا حماده. ازيك يا كابتن حازم؟ ازيك يا حماده، عامل ايه؟ عامل ايه يا كابتن حازم؟ كله كويس؟ انا الحمد لله زي الفل. انت عامل ايه؟ انا زي الفل ما دام بسمع يا رب دايما صوت تبقى زي الناس الفل. يا رب. قول لي انت في الشغل ولا في البيت ولا في العربيه لا ولا في الشغل؟ في العربيه. في العربيه وفي الشغل الاثنين؟ ايوه. ولا رايح الشغل ولا خلصت شغل يعني؟ لا لسه راجع من الشغل. ربنا معاك يا حبيبي. قول لي يا حماده. الله يخليك يا كابتن. طبعا انا من عشاق كابتن حازم طبعا. ربنا يبارك لك يا حبيبي. الله يخليك. من ضمن الناس اللعيبه اللي اكتر ناس محترمين في الدنيا الزملكاويه كابتن حازم وكابتن حماده الله يرحمه طبعا. ربنا يرحمه رحمه واسعه يا رب. يا رب ان شاء الله. من علامات الكره المصريه طبعا. اللي حضرتك كنت بتتكلم فيه بقى من شويه اللي هو المنتخب الشباب اللي هم مش عايزين يودوا المنتخب. هو ده اللي حضرتك بتتكلم فيه، اللي عشان بعد كده يقول لي اصل ما عندوش خبره افريقيه. طب ما هو ما عندوش خبره افريقيه ليه؟ لانه ما لعبش مع الشباب. ما لعبش مع خلاص الحمد لله كل الناس يعني بصراحه كانت متعاونه نوعا ما، والامور كلها الفرقه كلها راحت كامله. بالظبط يعني. بالظبط. لازم كلها تبقى منظومه يا كابتن حازم، كله متعاون مع بعضه صح عشان تنجح الكره المصريه. اما بالنسبه طبعا نادي الزمالك كابتن حلمي طبعا المحترم بنحييه طبعا. لكن عايز بس في ملحوظه كابتن حازم، نفسي الزمالك، انا زملكاوي بموت في الزمالك ده منك انت ومن الكابتن خالد الغندوم، من الجيل اللي هو اشرف قاسم ده الجيل بتاعي. انا من جيلكم طبعا والله. فنفسي بس كابتن نفسي يبقى في لعب جماعي، في تحرك من الكوره، حتى لو هتعمل حتى نتيجه سلبيه بس الجمهور يبقى راضي عن الاداء. طب يعني انت الاداء اهم عندك من النتائج؟ لا ما هو الاداء يجيب نتيجه. لا ليه؟ ممكن ساعات تلعب كويس وتخسر او تتعادل، يعني مش شرط انك تكسب.
وممكن بالظبط كده حضرتك لما تقول ممكن تلعب كويس وتخسر او تتعادل، بس هتلاقي ناس تقول لك الاهم ال3 نقط من الاداء، هتلاقي بعديها الناس كتير قوي بتهاجم المدرب اللي بيلعب كويس وما بيكسبش ولا ايه؟ ما هو تمام تمام، بس خلي بالك يا كابتن ان دايما الاداء يجيب نتيجه، دايما الاداء كويس مع الوقت، مع فهم اللعيبه لبعضها يجيب نتيجه، مع الوقت صح، مع الوقت بس يجيب نتيجه. بس انت عندك هنا، هل انت المدرب عنده رفاهيه الوقت ان هو ممكن يلعب ماتشين كويس ويخسر او يتعادل الناس هتسيبه ويشتغل براحته؟ ولا شايف ان الموضوع ده مش موجود عندنا ان كان حتى من اداره او من جماهير حتى؟ لا مش موجود عندنا يا كابتن، لا مش موجود عندنا. بس يعني تخيل حضرتك لما انت كنت مثلا لما كان الكابتن جوهر بيلعب مع المغرب هنا وتعادلنا 0-0 وكان حضرتك يمكن كنت في الماتش ده. أيوة. الناس طلع ما بتتكلمش ليه؟ لان اللعيبه عملوا اللي عليهم وعملوا كل حاجه في الكوره. فانت لما بتلعب في الماتش وبتعمل كل اللي عليك وبتعمل اداء كويس الناس مش هتتكلم. هيبقى يتكلم عليه، ما انت بتلعب كويس بس ما فيش توفيق. طب انت شايف الزمالك ايه اللي ينقصه يعني ان هو يلعب كويس؟ ينقصه اللعب الجماعي والتحرك بدون كوره، لان انا كنت بلعب طبعا كوره قدم زمان طبعا ضد الجمهور الشهير عندنا في شبيلكوم. التحرك بدون كوره زي النادي الاهلي كده واللعب الجماعي. وخط النص بيبقى دايما بعيد عن خط الهجوم، ليه ما اعرفش. يعني الاقي خط الهجوم في وادي وخط النص في وادي، لدرجه تلاقي ساعات بس مرسي ينزل عشان يستلم من تحت. طب ما انت عشان تستلم من تحت على ما تروح عند الجون يبقى انت كده قضيت اللي عليك كده شكرا. ونفس النظام المفروض الهجوم ده ما ينزلش خالص، ده في ربط دايما بين الخط النص وخط الهجوم اللي هو زي الكابتن عبد الله السعيد كده في الاهلي، هو اللي رابط ده بين ده. صح. اللي زي كابتن رعب عال الله يكرمه طبعا، هو اللي برضه كان بيربط ده بده. هو اللي بيوصل المهاجم زي ما ساعات زي ما حضرتك طبعا كنت بتلعب في نفس المركز. أيوة. بتوصل ان الهجوم يجيب جون. تمام. انما طول ما في فرق ما بينهم تمام مش هيوصلوا الكوره عمره صعبه. والكوره الطوليه احنا من الزمالك ماليش في الكوره الطوليه طول عمره، الزمالك مدرسه الفن والهندسه. تمام يا حماده، بشكرك شكرا جزيلا. دايما يعني جمهور الزمالك بيحب قوي الكوره. المكسب بالنسبه له هو طبعا مهم، بس هو بيحب يشوف كوره حلوه برضه. دي يمكن بقى بتخلي دايما المدير الفني ما بين يعني حالتين، اكسب ولا العب كويس. حتى انا عايز اقول لكم حاجه، يعني مثلا الناس تفتكر دايما دلوقتي يقول لك فيريرا اللي هو كان خد دوري الكاس يعني بروف فيريرا وبتاع، بس لما تيجي تفتكروا فيريرا ماتشات ما كانش بيلعب ماتشات يعني فنيا رائعه، يعني ما كانش بيمسك ويلعب كوره. هو كان بيعرف يكسب كويس، بس كان دايما بيدافع اكتر ويقفل المساحات ويطلع يجيب جونين ويرجع. يعني ما كانش الموضوع ممتع قوي، ولكن كان بيكسب. الناس كلها في الاخر بتحب المكسب. هاني، مساء الخير يا هاني. كابتن حازم، ازيك يا هاني؟ عامل ايه؟ حبيبي يا كابتن. ربنا يخليك. كنت منور الحفله. ربنا يخليك يا حبيبي. انا بشبه ميسي دي بموضوع جحا وابنه والحمار. ده ايه بقى؟ لما جحا مشي ركب ابنه، قال ابنه سايب ابوه ماشي في الارض وراكب الحمار. فجحا ركب وساب ابنه، قال لك جحا سايب ابنه وماشي هو لوحده ايه على الحمار. ركبوا هما الاثنين على الحمار. حرام عليكم انتوا الاثنين راكبين على الحمار، ده انتوا ما عندكوش اي حاجه، ما عندكوش دم، وماشيين هما الاثنين وسايبين الحمار. يقول لك بص سايبين الحمار ماشي لوحده. هو ده موضوع ميسي والحفله. الناس يعني ما بيعجبهاش العجب قصدك يعني؟ ما بيعجبهاش العجب. لو كنا عملنا حفله كبيره كانوا قالوا، لو ما كناش عملنا حفله قال لك ده واجهه مصر. عملنا حفله كبيره قال لك انتوا مش عارف انتوا عملتوا ايه. ايوه صح. فانا بشبه الموضوع ده بموضوع جحا. لو كناش عملنا تامين كويس وحصل حاجه يقول لك يعني مش قادرين تامنوه، يعني ده هو 6 ساعات هيجي يوم ما تامنوه كويس، ولما تامنوه كويس يقول لك يعني هم كل ده تامين. هو احنا ده في كل حاجه على فكره، مش بس في ميسي، يعني احنا بقينا ننتقد اي حاجه. الوسط الرياضي النفسنه فيه عاليه قوي. نفسنا ليه بس؟ النفسنه مش عارف، كان كل واحد عاوز هو اللي يقدم الحفله فما عجبتوش فبيطلع بقى الايه الحاجات الوحشه. لا ده كان عمرو اديب كان رائع بصراحه وبيخلي الحدث. لا مش استاذ عمرو، يعني في ناس ثانيه كان نفسها. كابتن سيف عالمي كان، والدنيا كانت انا شايفها بصراحه كانت كويسه جدا، وذا بوينت وكويسه والدنيا كويسه. كويسه جدا يعني. بشكرك يا هاني، شكرا جزيلا يا بطل. يعني يا ريت الناس تبقى بوزيتيف كده زيك. احنا بس عندنا طبعا كل حد من حقه ينتقد وينتقد وكل حاجه، الانتقاد ده طبيعه البشر، ولكن يا جماعه يعني رفقا شويه بالحاجه. يعني دايما نطلع في اي حاجه القطط الفطسانه، اي حاجه يا ريت يعني نشوف الحاجه كلها بشكل عام ونبص ايه الايجابيات، ما نحاولش دايما نطلع بس السلبيات. في ناس انا بشوفها كده دايما نيجاتيف انرجي على طول، سلبيه على اي حاجه، بس بشوف الوحش بس.
زي ما بنشوف الوحش نشوف الكويس، لانه محدش هيعيش دايما وهو شايف الحياه كئيبه، لا الحياه فيها حاجات كويسه طول ما انت تسعى انك تعمل حاجه كويسه. وحاول دايما عيش في بيئه متفائله، يعني لو في حاجه كويسه اشتغل عليها وبص فيها دايما، وبص انك تشتغل عليها كويس وانك تكبر بيها، مش كل حاجه نقد نقد نقد. وبعدين انا قاعد في الاخر ما بعملش حاجه، او بقعد انقد في الناس على الاقل هي بتشتغل وبتحاول، ممكن تصيب وممكن تخطئ بس بتحاول، بدل ما انا قاعد ما بعملش حاجه خالص. فنتمنى ان شاء الله ان احنا دايما نكون في حته كويسه، ومصر ترجع تاني باذن الله ان شاء الله في مكانه كويسه سياحيا واجتماعيا واقتصاديا ورياضيا، اللي احنا ابتدينا نرجعها بشكل كبير.